الناس ديالي. رانا خوتي بقاو هكا كيتشيروا بالصيكان، وداك الصيكان كيتلاح وداك الشيء كيدير فر وكيتلاح. ناض خرج هو، تبعاتو هي، هبطوا لل réception. عرفتوا شنو هي ال réception؟ راكم عارفين ال réception، بلا ما نبقى نشرح لكم بزاف. ناضو هبطوا، بقاو بوك تشري تربح، شي يضرب في شي، شي يغوت، وهي كتقول لهم واك واك، دابا دابا البوليس يحضروا، البوليس دابا يحضروا دابا. خوتي غتقولوا لي شنو هو السبب؟ غنقول لكم اخوتي الله اعلم. شي تيقول حكايه، تيقولوا بان قالت له ديني لواحد البلاصة اللي تشرب شوية ديال الكوكا وداك الشيء. شي تيقول، المهم حنا ما عرفناش السبب، حيت فاش نوضوا طيحوا الرواح بيناتهم كان داك الشيء بيناتهم، الناس سمعوا غير الغواتات، واك واك عباد الله، واك واك عباد الله، بغيت نصيفطوا للحبس. ارانا السيد مسكين غير مصدوم، غير حل فمو، حل فمو. خرجوا الناس اللي مكلفين في ديك البلاصه، ايوا خرجوا وترونات القضيه، ترونات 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 ترونات، عرفتوا طايح اكثر من نايض. خوتي وباش تبقاوش تثقوا في الزواجات نتاع السوشيال ميديا، انا تنقولها لكم تبقاوش تثقوا في. عاد كنا قبيلة كنهضروا، عاد قبيلة قلت لكم راهم تيقولوا لهم شرينا لكم ايفون، شرينا لكم صابونه، شرينا لكم هادو، وتضحكوا عليكم، ما تيقتونيش. قلتوا الحكومة علاش انت نكرت الخير؟ انا نكرت الخير، يلا طيري سيري، انا نحرمك من هاد ال live وما تسمعيش الاخبار. ولا انا نكرت الخير بزاف عليك، ما شفتيهمش كيجيبوا لي المازوت للطوموبيلتي، ولا كيعمروا لي الثلاجه، ولا دايرين لي الشهريه. نكرت الخير شنو هو؟ اختي انا راه كيجيبوني بالهمه وبالشان وكيخلصوني ويعطيني الفلوس باش كنضرب لهم البس. سيري بنتي سيري، غادي تصالحوا. لا اختي ودخلي تشوفي راه مسحوا تصاور لبعضياتهم. ايوا خلوني نكمل لكم، واش بغيتوني نكمل لكم ولا بغيتوني نمشي للناس؟ اختي نتوما كتبقاو تمرضوني، انا تنبغي نعاود لكم نتوما ما تبغيوش تسمعوا. ايوا خوتي بدات تقول لهم بغيت نصيفط الحبس. ايوا جاو صحاب الحال، ملي جاو صحاب الحال كيقولوا لها نعلي الشيطان، نعلو الشيطان، هادشي اللي كديروا راه انا بغيت نصيفط الحبس. السيد مسكين غير مصدوم، السيد مصدوم، ما عرفش راسو باش تبلا، ما عرفش بقى راسو باش تبلا، ما عرفش، بقى غير تالف، تالفه بيه الدنيا. واش هادي المراة اللي درت لها العرس ديال الامراء والملوك؟ واش هادي المراة اللي عطيتها الصداق الاول والثاني والثالث ودرت لها العرس، درت لها العرس الاول والثاني والثالث؟ واش هادي المراة اللي دابزت مع عائلتي على ودها؟ واش هادي المراة اللي لحت راسي في العافية على ودها؟ واش هادي المراة اللي تشوهت على ودها؟ واش هادي المراة اللي ناضوا ليا المؤثرين على ودها؟ واش كتسمعوني اخوتي؟